إلهي وفقري لا يغنيهم إلا عطف شام وإحسانك، ضرورتي لا يسكنهم إلا أمانك، وذلتي لا يعزهم إلا سلطانك، وأمنيتي لا يبلغنيهم إلا فضلك، وخلتي لا يسدهم إلا قولك، وحاجتي لا يقضيها غيرك، وكربي لا يفرجه سوى رحمتك، وضري لا يكشفه غير رأفتك، وذلتي لا يبردها إلا وصلك، ولوعتي لا يكفيها إلا لقاؤك، وشوقي إليك لا يضله إلا النظر إلى وجهك، وقراري لا يضر دون ذنوبي منك، ولهفتي لا يردها إلا روحك، وسقمي لا يشفيهم إلا طبك، وغمي لا يزيله إلا قربك، وجرحي لا يبرئه إلا صفحك، وريل قلبي لا يجلوهم إلا عفوك، ووسواس صدري لا يزيحه إلا أمرك، فيا منتهى أملي والعاملي، ويا غاية سؤل السائلي، ويا أقصى بلغة الطالبين، ويا أعلى رغبة الراغبين، ويا ولي الصالحين، ويا أمان الخائفين،
يوم مجيب دعوة المضطرين ويعوذ اخوان مؤذنين ويعوذ شمس فقرائن والمسوشين ويوم أكرم الأكرمين ويوم أرحم الراحمين لك وتخزي وصالي وإليك تذرعي وابتهالي أسألك أن تفني لي من روحي ورضونك وتديم علي نعما هلونك وحونا بباب كرمك وقف ولنصحوت برك المتعرف وبحبلك الشديد المعتصم وبعروتك الوسطى متمسك إلهي إلهي ارحم عبدك الذليل واكنفه تحت ذلك الذليل يا كريم يا جميل يا أرحم الراحمين.